يا الله. السلام عليكم شباب. اول شيء ما مشترك بالقناة يشترك، والمشترك يفعل الجرس حتى يوصل لك الجديد ان شاء الله. متاح ان شاء الله غندور شذري وازرق واسود. الشذري والازرق سعر الزوج 65,000. الشذري والازرق والاسود سعر الزوج 75,000. الطيور امانة الله شباب كلهن تبزير عراقي ومال محمية وطيور نظيفة. طيور ان شاء الله جاهزة وبالعافية على ياخذهن. عمر 8 اشهر، بيهن ازرق وبيهن شذري، احسبهن سعر واحد. تعرفون انتو الازرق اغلى من الشذري. ذني 65، وياهن الاسود ب75. انا ما شوي لو عندي مكان كان عزلت كل لون بواحد، بس مكان ما عندي لانه عندي طيور ثانية. سعر الزوج الشذري والازرق 65,000، والاسود 75,000. مكان بغداد الحسينية مال راجدية. الرقم مالتي بالوصف، الرقم نفسه بواتساب، اللي ما عنده رصيد يتصل على الواتساب. وهاي صحة الطيور قدامكم، طيور مال محمية وتبزير عراقي امانة الله، وبالعافية على ياخذهن.